هما راهم خايفين انه الجزائر تربح في هذه الدورة. هذا قمة الرعب اللي راهي عندهم، وقمة الرعب مش عند الشعب تاعهم، عند المخزن. ماهوش قابل كاع هذا السيناريو، مستحيل. يا لو كان يوقع رصاص ما يخلوش السيناريو هذا يمشي. انا من جهتي l'équipe nationale ما تضغطوش عليها. الجماهير تاع هذو البلاطو تاع القنوات، les plateaux تاع القنوات، ما تضغطوش. راهم في مكان لا يحسدون عليه، راهم في مكان لا يحسدون عليه. معناته الضغط الرهيب اللي راه واقع عليهم يكفيهم. بداوهم بهذه الحكاية تاع الصورة وذا. المفروض راهم اللاعبين ما يشوفوش les réseaux sociaux، المفروض ما يشوفوهاش. المفروض المدرب راه نحالهم من الهواتف ونحالهم ما يشوفوش كامل les réseaux. ممنوع عليهم انهم في الفترة هذه يشوفوا les réseaux sociaux. هذه المعلومة اللي عندي. ولكن الضغط ايضا على الجماهير اللي هي موجودة ذا، وراهم يبداو في كل مرة يرموا لهم القصب في الرد. ما كونوا حذرين. وجمهورنا ثم افهموا حاجة، باللي ما راكمش في بلادكم، راكم في بلاد العدو. حكموا المقاعد نتاعكم، شجعوا كما موالفين بحماس وبمحبه وكذا وقعدوا. راه الاستفزاز راكم رايحين تشوفوا الوان واشكال من الاستفزاز. رايحين يرفدوا لكم جماجم، رايحين يعايروا لكم الشهداء في المدرجات، رايحين يديروا حوايج اللي راني عارف انا بلي راح توقع، parce que منين عرفتها؟ عرفتها من تيك توك. واش راهم يقولوا في les lives تاعهم؟ روحوا افتحوا les lives وشوفوا واش راهم يتكلموا في les lives تاعهم. ولادي، خاوتي، اهلي، ريحوا، شدوا مقاعدكم، راكم رايحين تشوفوا الوان من الاستفزاز. توازنوا توازنوا، معليش. راهم 48% مطوكي و25% امي، والباقي راهم لقطاء، كما قال لهم وزير العدل تاعهم، قال لهم كل واحد يحوس على باباه ويدير l'ADN. عذر وعبيد، ما تردوا عليهم ما والو. كملوا شغل المهمة تاعكم في تشجيع المنتخب الوطني. الاخر رمق يعاودوا يرجعوا، عاودوا رجعوا لدياركم، ربحوا وكسبوا، مبروكين علينا. ما كانش يا ودي اعتبروها، انا من البداية قلت لكم اعتبروها باللي ما صراتش كاع، اعتبروا باللي ما qualifiيناش. انا هذه نصيحتي لكم، كاننا ما qualifié كان. عقوبها عقوبها، فوت فوت، دير روحك كاع ما راكش مشارك. ولا انا هكذا كان فوق قلوبنا رايح، يعني هذا الحاجة فوق القلب رانا نديروا فيها. وراكم شفتوا، وراهم مش اول مرة هذه. هما راهم عطاونا المقدمات، هما راهم داروا مقدمات من قبل واش صرا في كل مشاركة جزائرية عندهم، واش راح يديروا فيها. توقعوا التسمم، توقعوا، انا نقول لكم توقعوا des scénarios اللي كاينه في راسكم كاع، توقعوها من جهة المراركه. المقاومة تاع هذا الشيء تكون بالحكمه، تكون بالصمت. الجزائريين اللي راهم ثم، اما احنا اللي رانا هنا في بلادنا عايشوا واش كاينه ورانا نردوا. بصح انتم اللي الداخل شجعوا، عيشوا حياتكم الطبيعية، عيشوا مع المنتخب الوطني كما درتوا في قطر. تكمل الدورة او تكمل الدور تاع المنتخب الوطني، احكموا طائراتكم معززين مكرمين.